कोई दूसरी किस्म की चीज़ आ गई ना उसमें, पीछे की तरफ बाल जो है पहली कहाँ गई वो जो स्ट्रेट बैक थी। हाँ नहीं, जो पहली आई थी जो गुम गई, पता नहीं चला उसका। ठीक है, क्यों जी हम फजा में पहुंच गए हैं कि नहीं अभी तक? हाँ अच्छा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसा वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा। سورة النساء الآية الأولى والثانية. هاتان هما الآيتان الأولى والثانية من سورة النساء، أعني بسم الله الرحمن الرحيم آية أولى، وآية يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي بعدها تعد آية ثانية. وقبل أن أتناول الجوانب المختلفة لتفسير هذه الآية، أود أن أحدثكم عن علاقتها بالسور السابقة. يقول المفسرون والمستشرقون عادة إن ذكر المرأة جاء هنا لأنه قبل هذه السورة ذكرت الحروب، حيث حدثت أضرار كثيرة أدت إلى بعض التغييرات في المجتمع. فبعد الغزوات تيتم الأولاد وترملت النساء، إضافة إلى مشاكل كثيرة قد أثرت في الحياة العائلية كثيرا. لهذا تناولت هذه السورة الأحكام المتعلقة بالنساء. औरतें बेवा रह गईं और बहुत सी ऐसी तकालीफ थी जिसका खानगी ज़िंदगी पर असर पड़ा, इसलिए इस मौके पर औरतों के अहकामात बयान किए गए हैं। लेकिन ये नज़रिया बहुत ही महदूद بيد नज़रिया أن هذه النظرية ضيقة جدا وتلغي ترتيب القرآن الكريم من بدايته إلى نهايته. إن مضمون النساء كما فهمه المستشرقون لم يظهر مصادفة نتيجة نشوب الحروب، بل هو مضمون تطور بترتيب مستمر، وله علاقة بإزالة سوء فهم الكتاب المقدس أيضا، وله علاقة ببيان المكانة الصحيحة للمرأة. وكما تتقدم الشريعة تدريجيا في بيان الأحكام والنواهي المختلفة، فلترتيبها أيضا علاقة بهذه السورة. मनाही को लेकर आगे बढ़ती है, उसकी तरतीब का भी इस सूरत के साथ ताल्लुक़ है। सबसे पहले قبل كل شيء أود أن ألفت انتباهكم إلى أن المرأة قد ذكرت في سورة البقرة كمثال، حيث برئت ساحتها من جميع التهم التي ألصقت بحواء في الكتاب المقدس في صورته المشوهة. यानी हव्वा की मिसाल के तौर पर, जिसको उन तमाम इल्ज़ामात से बरी करार दिया गया। فمكانة المرأة ومنزلتها تتجليان في سورة البقرة أولا، حيث تمت تبرئة ساحتها من كل أنواع التهم الباطلة. أما الأحداث التي ظهرت فيما بعد فسأتناولها لاحقا. और उसके ऊपर हर किस्म के नाजायज़ ज़ालिमाना इल्ज़ाम से औरत की बरियत फरमाई गई है। दूसरे बाद में जो वाक़यात हैं वो मैं बाद में बयान करूँगा, लेकिन सूरह निसा का भी इसी तरह एक ऐसे لكن لسورة النساء أيضا علاقة بمضمون عظيم، وهو نقض العقيدة الخاطئة للكتاب المقدس الذي تشوه بمرور الزمن، أو لم يفهمه الناس وفسروه تفاسير خاطئة، وسورة النساء توضح الأمر. इस तरतीब को लेकर आपको बताता हूँ कि सूरह बकरा से भी पहले सूरह फातिहा है
والآن أخبركم انطلاقا من هذا الترتيب الحالي أن سورة الفاتحة سبقت البقرة وهي لم تذكر الذكر ولا الأنثى، وإنما الخطاب الأول الموجه من الإنسان إلى الله بتواضع هو نعبد، وإن صيغة المتكلم مع الغير تشمل الرجل والمرأة. मर्द और औरत पर यकसां इतलाक पाता है, इसलिए वो बहस भी बाद में उठेगी। لهذا فإن البحث في ماهية الأحكام التي وردت في سورة الفاتحة وكيف تبينت وتوسعت سيثار فيما بعد. البقرة में औरत को गुनाह की पहल करने أما الآن وقبل كل شيء أتناول الحديث عن المرأة في سورة البقرة، حيث برئت المرأة من تهمة المبادرة إلى ارتكاب الذنب، وفي آل عمران ذكرت مثلا للعفاف، فكم الفرق شاسع بين الفكرة عن المرأة المذكورة في القرآن وبين ما هو وارد في الكتاب المقدس الذي يعدونه إلى اليوم كلام الله، لكن الحقيقة أن كلام الله منه قد اندفن في الماضي. أما كلام الإنسان فقد اندس فيه وأثر في طهارته. لهذا عندما أقول الكتاب المقدس فلا أقصد منه أبدا كلام الله الحقيقي، وإنما المراد منه الكتاب المقدس الحالي الذي تدخل فيه الإنسان وألقى على كلام الله حجب الشك، إذ قد أخذ منه شيئا وأدخل إليه بعض أفكاره الشخصية. فأولا برأت سورة البقرة المرأة من التهمة، وثانيا وصفت سورة آل عمران مكانة المرأة ودرجتها، حيث عدت المرأة مثلا للمؤمنين فيما بعد. أي لم تصف المرأة بأنها قد بادرت إلى ارتكاب الذنب والدعوة إليه، بل قد قدمتها نموذجا للعفاف بما لم يوجد لها نظير. أما سورة النساء فإن مكانة المرأة التي ذكرت في مستهلها هي كونها أما لبني البشر كلهم، ففي ذلك أيضا ضحض لفكرة الكتاب المقدس التي تقول بأن كل شيء خلق من آدم. बाइबल के उस तस्वुर की नफी फरमाई गई है कि आदम से हर चीज पैदा हुई, बल्कि पहली आयत ही ये बता रही है कि औरत से तख्लीक का आगाज। بل إن الآية الأولى تفيد أن بدء الخلق كان بالمرأة. أما الأحكام فقد أخرجتها من كل السورة على حدة، وسوف أتناول هذا المضمون لاحقا. مبدئيا أكتفي بهذه المقدمة أن ترتيب صور القرآن الكريم عظيم جدا، حيث يتطور المضمون تدريجيا بأسلوب لا يبقى به حاجة لتفنيد أقوال المستشرقين التي يأتي ذكرها بين الفينة والأخرى. उसके किसी जवाब की जरूरत ही बाकी नहीं रहती, ऐसी उनकी فنظرتهم عابرة وسطحية وضيقة لدرجة لا يمكن أن تنكشف عليهم معارف القرآن الكريم، لأن قلوبهم خالية من التقوى. لهذا ينبغي غض النظر عن أقوالهم. هم لا يعون ماذا يقولون، حيث يريدون تغيير موقع الآيات ولا يعرفون لماذا تغير مضمون السورة عن سابقتها، ولا يفقهون شيئا، فقد أفكوا بخصوص القرآن الكريم. لكننا إذا تدبرنا القرآن الكريم أدركنا أن ترتيب القرآن يختلف عن ترتيب نزول آياته وصوره. وحين نلاحظ في الترتيب الحالي الحكمة غير العادية والتسلسل والنظام، يثبت قطعا أن هذا الترتيب الحالي كان بأمر من الله تعالى. فلم يكن العبد قادرا على مثل هذا الترتيب الرائع. فالقول بأن عثمان رضي الله عنه قد رتب القرآن الكريم بهذا الترتيب باستشارة الصحابة رضوان الله عليهم لكذب محض واتهام باطل. ये फैसला किया गया था कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कहाँ रखा था
और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात لأنه استشار الصحابة رضوان الله عليهم ليتأكد فقط من الموضع الذي وضع فيه النبي صلى الله عليه وسلم الآيات، والآيات التي كان يشك في موقعها كان يسأل الصحابة أن يشهدوا في ضوء أقوال النبي صلى الله عليه وسلم أين كان النبي صلى الله عليه وسلم قد وضعها، وبذلك اتخذ القرار في الترتيب النهائي بعد الحصول على الشهادات القاطعة، بالإضافة إلى الشهادة الخطية، إلا أن الشهادة الخطية حسب التوجيه القرآني لم تعد كافية وحدها، فهي تتطلب الشهود، وهذا موضوع مستقل. فكان عثمان رضي الله عنه قد طلب الشهادات لتعيين أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وتوثيقها. أما الترتيب فهو نفسه الذي علمه الله النبي صلى الله عليه وسلم، إذ كان جبريل عليه السلام مرارا يؤكد أن هذه الآية الفلانية هي بعد الآية الفلانية، وأن السورة الفلانية تتلوها السورة الفلانية وتتلوها الفلانية، وهذا الترتيب في ذاته يتمتع بالشهادة الإلهية بأنه من الله تعالى، لأن المعاني التي تكمن فيه عظيمة ومدهشة، والترتيب تدريجي لدرجة لا يمكن لأي ذي عقل بسيط أن يتصور أن هذا الترتيب حصل مصادفة. فلاحظوا في سياق الحديث عن المرأة كم هو تدريج رائع، كما بينت آنفا، إذ قد برأ المرأة أولا من التهم ثم مدحها من وجهه وأثنى عليها. فالمرأة إذا كانت طاهرة عفيفة فهي تبلغ أسمى المراتب، فجعلها مثالا للمؤمنين رجالا ونساء. और औरत जब साबिरा शाकिरा हो तो वो भी एक मिसाल बनती है, मगर दो ही मिसालें हैं जो कुरान करीम ने मोमिनों के लिए दी, एक अव्वल सूरत की और एक आखिरी सूरत की। ثم عندما تكون المرأة صابرة وشاكرة فهي أيضا تعد مثالا، لكن القرآن الكريم أورد مثالين فقط للمؤمنين، أحدهما للدرجة الأولى والثاني للدرجة الأخيرة. فالمؤمنون من الدرجة البدائية يجب أن يشبهوا السيدة آسيا امرأة فرعون، أما المؤمنون من الدرجة الأولى فهم الذين لا تبقى لديهم أي رغبة وأمنية في إحراز المراتب الروحانية، إذ لا تثور فيهم نفسانيتهم، وبدونها يحظون بذرية روحانية تنزل من السماء فقط، كما ورد بحق المسيح أن أمه ولدته من دون أن يمسها بشر، فصار مظهرا لخلق الله العظيم غير العادي. فثبت أن الطفل يمكن أن يولد بلا أب. बच्चा पैदा हुआ जो खुदा ताला की गैर मामूली अजीम तख्लीक का मसल बना कि मर्द को छुए बगैर बच्चा हो सकता है। ये मजमून है जो कुरान करीम ने बिलाखिर दूसरी जगह बयान फरमाया है, और यही मजमून है هذا هو الموضوع الذي بينه القرآن الكريم أخيرا في موضع آخر، وبهذا الموضوع استهلت الآية الأولى أي الثانية بعد البسملة من سورة النساء. والآن أقرأ عليكم ما بينه الكتاب المقدس عن آدم وحواء لتتضح عليكم جيدا هذه المقارنة وتترسخ في أذهانكم. أين وضعتم تلك النصوص؟ أين أخفيتموها؟ मैंने कहा ना सूरह निसा के ताल्लुक में तदरीजी जिक्र देखना होगा कि औरत का जिक्र पहले कहाँ मिलता है और किस रंग में मिलता है। لقد قلت لكم آنفا علينا أن نلاحظ تدريج ذكر المرأة ووروده في سورة النساء، فأين ذكرت المرأة أولا وبأي حالة؟ والقرآن الكريم كما بينت لكم يبرئ ساحة المرأة من كل التهم. أما الكتاب المقدس فيقول: وكانت الحية أحيل جميع حيوانات البرية التي عاملها الرب الإله، فقالت للمرأة: أحقا قال الله لا تأكلا من كل شجر الجنة؟ فقالت المرأة للحية: من ثمر شجر الجنة نأكل، وأما ثمر الشجرة التي في وسط الجنة فقال الله لا تأكلا منه ولا تمساه لئلا تموتا. فقالت الحية للمرأة: لن تموتا،
بل الله عالم أنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل وأنها بهجة للعيون وأن الشجرة شهية للنظر، فأخذت من ثمرها وأكلت، وأعطت رجلها أيضا معها فأكل، فانفتحت أعينهما وعلما أنهما عريانان، فخطا أوراقتين وصنعا لأنفسهما مآزرا، وسمعا صوت الرب الإله ماشيا في الجنة عند هبوب ريح النهار، فاختبأ آدم وامرأته من وجه الرب الإله في وسط شجر الجنة. سفر التكوين الإصحاح 3 من العدد الأول إلى العدد 8. बाग के दरख्तों में छुपाया। ये किस्सा सारा कैसे गुनाह पैदा होता है, किस तरह औरत ने एक किरदार अदा किया। فهذه القصة كلها كيف ظهر الإثم وكيف أدت المرأة دورها وبادرت إلى ارتكاب الذنب. لا نجد لها أي إشارة في سورة البقرة حيث ذكر هذا الموضوع. بالإضافة إلى ذلك هناك أمور أخرى كثيرة تؤكد أن بيان الكتاب المقدس غير محفوظ، وفي هذه الحالة إن نسبه إلى الله لظلم عظيم بحق الله تعالى، أي الظلم المحتمل بحق الذات الإلهية موجود في هذا العدد، أي عدد الكتاب المقدس إلى أقصى حد. فحسبه إذا اعتبرناه كما هو، يكون الموضوع أن الحية حين سألت المرأة أن تخبرها ما قالها الله تعالى لماذا أمر ألا تأكلا، فقالت إن الله كان قد قال لهما إذا أكلا فسيموتان. فقال الشيطان لا، إنه كذب تماما، إنكما لن تموتا وإنما ستتمكنان من معرفة الخير والشر وستفوزان بالعيون. فلنلاحظ أي من الله والشيطان كان صادقا حسب بيان الكتاب المقدس. فالإصحاح الأول من الكتاب المقدس يقول إن الصدق نسب إلى الله عبثا، فهو معتاد على الكذب منذ بدء الخلق، وإن أول خداع لم يكن من قبل الشيطان بل كان من الله، وإن الله كان قد اتخذ طريق هذا الكذب والمكر لوقاية نفسه، وإن الذي فتح العيون إنما كان الشيطان. فاسمعوا الآن البيان الثاني عن الخلق في الكتاب المقدس، عن كيفية بدء خلق الإنسان. और ये शैतान था जिसने आंखें खोली हैं। चुनांचे दूसरा बयान لقد خلقتم الأوراق ها قد وجدته كان في البداية. वो सुन लीजिए, बाइबल और पैदाइश कैसी हुई इंसान की। और आदम ने कुल चौपायों और हवा के परिंदों और कुल। يقول الكتاب المقدس فدعا آدم بأسماء جميع البهائم وطيور السماء وجميع حيوانات البرية. سفر التكوين الإصحاح 2 العدد 20. لاحظوا ماذا يقول القرآن الكريم هنا: وعلم آدم الأسماء كلها. سورة البقرة الآية 32. असमा को जानवरों या मुख्तलिफ चीज़ों की तरह मसूब नहीं फरमाया, बल्कि असमा का मजमून खोल। والجدير بالملاحظة أنه لم ينسب هذه الأسماء إلى الحيوانات أو أشياء معينة مختلفة، بل قد شرح مضمون الأسماء. فالأسماء هي صفات الله البارئ بالدرجة الأولى، وجميع الأسماء مشتقة منها، وإن أسماء المخلوق أيضا تشتق لعلاقتها بأسماء الله حتى لو كانت سلبية، إذ تظهر بعض الأسماء نتيجة غياب بعض الصفات. आदम के ताल्लुक में فمثلا سجد الملائكة ولم يسجد الشيطان، وبذلك حين سمي الشيطان باغيا كان نتيجة عدم تعاونه مع اسم إيجابي، وهكذا ظهر اسم آخر. فجميع الأسماء تشتق من أسماء الله. لكن انظروا ماذا يقول الكتاب المقدس: فدعا آدم بأسماء جميع البهائم وطيور السماء وجميع حيوانات البرية. हवा के परिंदों और कुल दस्ती जानवरों के नाम रखे। उसका आदम को पता कैसे लगा कि दुनिया में कितने जानवर, कितने परिंदे। فكيف علم آدم كم من الحيوانات والطيور توجد على الأرض وكم من الحيوانات تعيش في البحر؟ فهي إلى اليوم لم تعرف ولم تكتمل البحوث. كم من تقدم هائل أحرزه أبناء آدم
ومع ذلك كل يوم تكتشف أنواع جديدة من المخلوقات. الغريب أن آدم إذا كان عالما بكل هذا الغيب فكيف لم يدرك أنه عار؟ فهذه القصة تبعث على الضحك والحيرة لدرجة حين تنسب إلى الله فإن الله يغيب منها ويبقى العبد فقط، لأن هذا الجهل لا يمكن أن ينسب إلى الله في حال من الأحوال. कुल चौपायों और हवा के परिंदों कुल दस्ती जानवरों के नाम रखे। فدعا آدم بأسماء جميع البهائم وطيور السماء وجميع حيوانات البرية، لكنه لم يجد له أي مساعد مثيل، فقد تجول في العالم كله فعرف كل حيوان وغاص في أعماق البحار وشاهد هناك الأسماك وكل أنواع الحيوانات البحرية والحشرات وسماها بأسماء مناسبة، لكن المسكين لم يجد أحدا مثيله فبقي وحيدا. فأوقع الرب الإله سباتا على آدم فنام، فأخذ واحدة من أضلاعه وملأ مكانها لحما. سفر التكوين الإصحاح الثاني العدد 21. ما رأيك أيها الدكتور؟ هل تشعر بأي خلاء حيث ملئ لحم مكان ضلع؟ إذن يبدو أنك لست من أبناء آدم، أبناء آدم الذي قدمه الكتاب المقدس. वो नवलाए आदम में से नहीं है जो बाइबल पेश कर रही है, बाइबल से ठीक है। पसलियों से एक को निकाले, उसकी जगह गोश्त भर दिया और खुदा उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर فأخذ واحدة من أضلاعه وملأ مكانها لحما، وبنى الرب الإله الضلع التي أخذها من آدم امرأة وأحضرها إلى آدم. فقال آدم: هذه الآن عظم من عظامي ولحم من لحمي، هذه تدعى امرأة لأنها من امرئ أخذت. سفر التكوين الإصحاح الثاني العددان 22 والثالث والعشرون. अब ये उर्दू में जो तर्जुमा करने वालों का कमाल है कि अगर से असल अल्फाज बदल के कहीं से कहीं पहुंच गए हैं, मगर فقد ورد هنا في الترجمة الأردية هذه تدعى نارية لأنها أخذت من امرئ، فهذا كمال مترجمين النص إلى اللغة الأردية حيث غيروا النص كثيرا، إذ قد وجدوا في الأردية كلمتي نارية ونر وهو الذكر للغة الأردية. في الترجمة الإنجليزية تدعى woman لأنها أخذت من man، فما معنى woman الآن؟ لكنهم احتالوا. انظروا ماذا في النص الأصلي العبري، ماذا ورد فيه. على كل حال هو احتيال لفظي ليس أكثر. لذلك يترك الرجل أباه وأمه ويلتصق بامرأته ويكونان جسدا واحدا. سفر التكوين الإصحاح الثاني العدد 24. لكن بدلا من أن يترك الرجل أباه وأمه، ما يحدث على أرض الواقع أن المرأة تترك أباها وأمها وتعيش مع الرجل، وكانا كلاهما عريانين، آدم وامرأته، وهما لا يخجلان. سفر التكوين الإصحاح الثاني العدد 25. هذا هو حال عدم علمهما حيث كانا عريانين ولا يخجلان. أما علمه فكان يعرف حشرات العالم كله وطيور الفضاء ودواب البرية ودعاها جميعا. जाने न जाने गुल ही न जाने बात तो सारा जाने है। सब बने इन जानवरों को पता था कि हम नंगे हैं, आदम को नहीं पता था बेचारे को कि मैं नंगा हूं। तब उसको किसने बताया? सांप ने बताया। فمن أخبره أنه عريان؟ बताया उसने कहा الحية، حيث ورد: فقالت الحية للمرأة لن تموتا، بل الله عالم أنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما. والملاحظ أنهما كانا قد نظرا إلى جميع الحيوانات بعيون عمياء. ثم قالت الحية: الله عالم أنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل وأنها بهيجة للعيون وأن الشجرة شهية للنظر، فأخذت من ثمرها وأكلت وأعطت رجلها أيضا معها فأكل، فانفتحت أعينهما. قبل ذلك كانت جميع الأحداث قد وقعت، والآن عرفا أول مرة أنهما عريانان، فخطا أوراق تين وصنعا لأنفسهما مآزر. अपने लिए लुंगियां बनाई, पहनना ओढ़ना इंजीर के पत्तों से उन्होंने शुरू किया है, और उन्होंने खुदा की आवाज जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था। وسمعا صوت الرب الإله ماشيا في الجنة عند هبوب ريح النهار، فاختبأ آدم وامرأته
هنا ينشأ السؤال: ما الداعي إلى الخجل بعد ارتداء أوراق التين؟ إذ سبق أنهما عندما كانا عريانين لم يكونا يخجلان، لا من نفسيهما ولا من أحد آخر. فنادى الرب الإله آدم وقال له: أين أنت؟ هذا هو العلم الإلهي للغيب، إذ ينادي في الجنة: أين أنت يا آدم؟ دلني عليك. أين اختفيت؟ कहाँ छुप गया है? और उससे कहा कि तू कहाँ? उसने कहा मैं बाग में तेरी आवाज सुनी और मैं डरा। فقال: سمعت صوتك في الجنة فخشيت لأني عريان فاختبأت. أي كنت قد سمعت صوتك متجولا في الجنة فاختبأت. فقال: من أعلمك أنك عريان؟ فهنا قبض على آدم، فلم يقل إني ارتكبت ذنبا فأكلت من الشجرة، فأقام الله الحجة عليه من جوابه قائلا: كيف عرفت أنك عريان إذ لم أرزقك العيون للبصر؟ هل أكلت من الشجرة التي أوصيتك ألا تأكل منها؟ فقال آدم: المرأة التي جعلتها معي هي أعطتني من الشجرة فأكلت. आदम ने कहा कि जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है उसने मुझे उस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। ये औरत का मकाम है, ये आदम का तस्वुर है उस बाइबल में जिसको ये ले هذه هي فكرة آدم ومكانة المرأة في الكتاب المقدس الذي يتجولون به ويقولون: تعالوا، إنه يتضمن النجاة لكم. هذا الكتاب المقدس الذي ألقى الإنسان عليه جميع ظلماته، إذ قد نسب الكذب إلى الله ونسب الخداع إلى الله، وقدم الفكرة الغبية لخلق آدم. وإن الناس الذين أنشأوا علاقتهم بالكتاب المقدس هم أنفسهم حين بحثوا في كل محطة منه وجدوه كاذبا، ولاحظوا قدرة الله تتجلى بأسلوب آخر في العالم وهذا الكون، ومع ذلك يتشبثون به. असल बात यह है कि आदम अगर दोनों आंखों से अंधा था तो एक आंख से अंधे हैं। فالحقيقة أن آدم إذا كان أعمى من عينيه فهؤلاء عميان من عين واحدة، أي إن عيونهم اليمنى مومضة، فهم عميان تماما من ناحية دينية ولا يبصرون شيئا. أما عيونهم اليسرى الباحثة عن الدنيا المادية فهي حادة جدا، إذ يكتشفون الأسرار من أعماق الأرض. والآن أنهي هذا الموضوع هنا وأبين مضمون الآية التي تلوتها قبل قليل. इस पहली आयत में जो सूरह अन-निसा की आयत है, औरत को ही في هذه الآية الأولى من سورة النساء ذكرت المرأة كما في السورتين السابقتين، بل بتركيز أكبر، حيث قدمتها بصفتها أما لبني البشر كلهم. فلم يذكر آدم أولا، بل ذكرت حواء أولا، بمعنى أن النفس التي بها بدأ الخلق ونموه ذكرت كأنثى، ولم تكن لها علاقة بالذكر، لأن الأخير لم يكن قد خلق، فقد خلق الذكر لاحقا من النفس التي قدمها الله كأنثى. وبعد خلقها ظهر الرجال والنساء، ومنهم انتشرت أجيال البشر. और उस नफ्स में से पैदा हुआ जिसको खुदा ताला एक मादा के तौर पर पेश करता है। जब पैदा हुआ तो फिर मर्द और औरत दोनों बन गए, और मर्द और औरत से फिर तमाम बनी नौ इंसान की नस्लें फैली हैं। ये तस्वुर है जो कुरान करीम ने पेश किया है, और बैन ही यही है जो साइंस ने दरियाफ्त किया है। هذه هي الفكرة التي قدمها القرآن الكريم، وهو تماما ما اكتشفته العلوم. صحيح أن نظريات العلماء الكثيرة تثبت خاطئة في المستقبل، لكن بعضها يصبح قانونا لا يسع إنكاره أي عالم ذي عقل بسيط. فهذه الفكرة هي إحدى تلك الحقائق، فالآن أتناولها أولا ثم نتكلم عن معاني المفردات من المعاجم، لأن الموضوع قد بدأ ولا يجوز تركه لوقت قصير. या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। अब ये बात भी रखें याद कि या अय्युहन्नास का खिताब है,
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. فلا يغيبن عن البال أولا أن الخطاب موجه إلى الناس لا إلى المؤمنين، إذ ورد يا أيها الناس ولم يقل يا أيها الذين آمنوا، فهذا الخطاب لا يخص المؤمنين دون المشركين أو أهل الكتاب، بل من المؤكد أن الإنسان هو المخاطب. आमतौर पर अय्युहन्नास कहा गया था इस गरज से कि ताकि لهذا فإن قول المستشرقين بأنه قد استخدمت في الصور التي نزلت بمكة أيها الناس لكون المخاطبين مشركين غير مؤمنين وليسوا من أهل الكتاب، فكان كلام القرآن الكريم هذا من نوع محدود، فقد قالوا بذلك تفاديا للهزيمة. أما القرآن الكريم فيخاطب الناس بصفتهم بني البشر ويقول या अय्युहन्नासो इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. سورة الأعراف الآية 159. فمتى نزلت هذه الآية؟ أرجو أن تخرج لي هذه الآية غدا في الدرس. ये वेरी और सेल वगैरह इस किस्म की जहराना बातें करते हैं कि आदमी हैरान रह जाता है, मगर बाज़ दफ़ा गुस्सा की فالمستشرقان فايري والسيل يتكلمان بأقوال سخيفة تبعث على الدهشة، إلا أنني أحيانا أترحم على هؤلاء المستشرقين بدلا من الغضب، فهم في بعض الأمور لا خيار لهم، فلا يسعهم إدراك بعض الأمور البتة، لأنهم يقدرون أن هذا كلام البشر، ويظنون أنهم لو ألفوا القرآن لاتبعوا لترتيبه جعل الآيات المكية تبدأ بخطاب أيها الناس، وبعد دخولهم المدينة سيبدأون الآيات بخطاب أهل الكتاب مراعاة لليهود والنصارى، ولوجهوا الخطاب إلى المؤمنين أيضا بقولهم يا أيها الذين آمنوا. فهكذا فرضوا أسلوبهم الخيالي على النبي صلى الله عليه وسلم، بينما الحقيقة أن الصور المكية زاخرة بالشهادات ضد هذا الأسلوب، فهو اتهام باطل تماما. बिल्कुल झूठा इल्जाम है। अन्नास का खिताब कुरान करीम का शुरू से वाज़ेह और فتوجيه القرآن الكريم خطاب الناس موجود بكل صراحة ووضوح في القرآن الكريم منذ البداية، وليس هناك أي تمييز بين المشرك وغيره. ففي سورة النساء هذه مثلا يعترف المستشرقون كلهم بأن هذه الآية مدنية حتما، فالآيات التي حسبوها غير مدنية قائمتها موجودة عندي، وهذه الآية لم تدرج فيها. ما رأيك، هل توجد فيها هذه الآية؟ नंबर 2 आयत 14 और शायद 30 वगैरह 43 से शुरू होती है आगे। और ये खिताब देखें, या अय्युहन नासुत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन, ए लोगो, ए इंसानों, या अय्युहन नास इत्तक़ू रब्बकुम الذي خلقكم من نفس واحدة. सूरह النساء الآية الثانية. इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन, अपने रब का तकवा इख्तियार करो जिसने तुम्हें पैदा किया, मिन नफ्सिन वाहिदतिन, नफ्स। فالخطاب فيها إلى الناس ولم تصرح بالمشركين ولا غيرهم، ولم يراعى فيها أي تمييز في الدين، والمضمون يتعلق بالخلق، أي أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. فكلمة نفس تستخدم للذكر والأنثى، أي يمكن أن يستخدم لها ضمير الرجل والمرأة أيضا، والنفس حين تستخدم بمعنى الحياة الإنسانية يستخدمها القرآن الكريم للأنثى أيضا. لكن الله تعالى لا يتكلم عن نفس فحسب، بل قال خلقكم من نفس واحدة، فكلمة واحدة تتطلب التدبر. कि तुम्हें सबसे पहले हमने एक ऐसी जान से पैदा किया था، أي يرسم صورة خلق بني البشر، أي خلقناكم أولا من نفس كانت أنثى وكانت وحيدة، وخلق منها زوجها، أي خلقنا زوجها أي ذكرها منها، وهذا حين لم يكن الإنسان قد خلق بعد. और अभी इंसान वजूद में नहीं आया, आगाज इस तरह हो चुका है कि जिंदगी एक ऐसे मादे से फूटती है जो मादा भी है, यानी والخلق
قد بدأ حيث بدأت الحياة من مادة تتسم بصفات الأنثى، وهي ليست بحاجة إلى أي ذكر، فهي وحدها تكفي لها، ثم تبدأ الحياة منها فتمر بمراحل طويلة، وبعدها يبدأ مضمون खलक मिनहा ज़ौजहा का मज़मून आता है। बस बाइबल के बयान के خلق منها زوجها. فكيف كذب قول الكتاب المقدس بأن المرأة أخرجت من ضلع آدم، فلم يخرج من آدم أي ضلع؟ وقد أريتكم ضلع الدكتور آنفا. वो डॉक्टर हैं, जानते हैं पसलियाँ कितनी होती हैं, उन्हें हाथ लगा के भी एहतियात में देख लिया था, दोनों तरफ हाथ फेरा था कि मेरी पसलियाँ पूरी। أي إن الأطباء يعرفون كم ضلعا يكون للرجل، كما كان الدكتور قد تأكد بيده من باب الاحتياط أن ضلوعه كاملة في كلا الجانبين. जब नर और मादा पैदा हो चुके فلا نعرف أي آدم هذا الذي يذكره الكتاب المقدس، ثم يقول منها خلقنا زوجها. فحين تم خلق الذكر والأنثى وبدأ منهما نظام التوليد، بث منهما رجالا كثيرا ونساء، दोनों से पैदा हुए, أي منهما خلق الرجال والنساء، فلم يولد أي منهم، أي الرجال والنساء وحدة من تلقاء نفسه. فهذا المضمون ثابت قطعا من العلوم لدرجة كما قلت قبل قليل لا يستطيع أي عالم أن يرفض هذه الحقيقة، سواء أكان ذا ميول دينية أم لم تكن له علاقة بالدين. मजहबी हो या गैर मजहबी, इस हकीकत का इनकार नहीं कर सकता कि जिंदगी एक लंबे अरसे तक तन्हा सफर करती रही और औरत यानी मादा إن الحياة لفترة طويلة ظلت تتقدم وحدها، حيث كانت الولادة من بطن المرأة أي الأنثى، ولم تكن بحاجة إلى الذكر قط. فحين ذكرت المرأة في السورتين قبل هذه السورة فلها علاقة قوية بهذه الآية أيضا، وسبب ذلك أن في سورة آل عمران دعوى بأن مريم حملت من دون أن يمسها رجل، وأثيرت اعتراضات كثيرة بأنه كيف يمكن أن يتم هذا. ففي هذه الصورة التي سماها النساء يقول في مستهلها: لماذا تتعجبون؟ فكانت أمكم جميعا تلك الأنثى التي لم تكن لها حاجة إلى الرجل قط. وإن خلق الإنسان قد بدأ من تلك الحياة التي كانت موجودة من قبل بأشكال مختلفة، إلا أنه لم يكن هناك ذكر ولا أنثى، بمعنى أن الامتياز بين الذكر والأنثى قد يكون موجودا، لكن لم يكن هناك وجود للذكر، حيث كانت الأنثى وحدها تكفي للإكثار من النسل. فتدبروا. तमीज़ तो होगी, लेकिन मतलब ये है कि नर का वजूद कोई नहीं था, अकेली मादा अफजाइश नस्ल के लिए काफ़ी थी। गौर करके देख लो, बस فالأنثى ظلت تلد من دون أن تحتاج إلى الذكر، وهذا استمر ملايين السنين، حيث ظلت تلد الأولاد مستغنية عن الذكر ملايين السنين. والآن تثيرون الشكوك وتعترضون أنه كيف يمكن أن تلد المرأة وحدها من دون أن يمسها رجل. और औरत को बतौर माँ के ये अजीम मकाम दिया गया है यहाँ, और فالمرأة أعطيت مكانة عظيمة بصفتها الأم. أما النصارى فيقولون بأن المرأة ليس لها شأن يذكر. فموضوع المرأة الذي نجده عند المسيحية، هل رتبتم المقتبسات؟ بأي حيثية قدمت المسيحية المرأة؟ هل يوجد هنا ذلك النص من العهد الجديد؟ حسنا. वखलक मिनहा ज़ौजहा वबस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन वनिसा, मर्द औरत तो जोड़ा बनने के बाद وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. के आबा व अजदाद अभी इंसान कहलाने के मुस्तहिक नहीं थे, فقد خلق الرجال والنساء من أزواج بعد، أي أن أجداد الإنسان لم يصبحوا بعد أهلا ليسموا إنسانا، إلا أن الأزواج كانت قد خلقت ومنها خلق الخلق. فهذا أحد الجوانب الذي تبين. والثاني أن الإنسان الذي يسمى البشر عموما، ماذا حدث عند ولادته؟ هل كان الذكر خلق أولا؟ حتى لو كان قد خلق من اقتران حيوانين، فهل كان الذكر الذي نسميه أول البشر قد خلق أولا، أو كانت الأنثى هي التي خلقت أولا؟ या पहले औरत वजूद में आई थी जिसको फर्स्ट होमोसेपियन कह सकते हैं, या पहले औरत वजूद में आई थी जिसको फर्स्ट होमोसेपियन कह सकते हैं।
होमोसेपियन साइंस की इस्तिलाह में हैवान नातिक को कहा जाता है, जिससे आगे इंसान की सारी नस्ल। فهذا البشر الذي يسمى في المصطلح العلمي حيوانا ناطقا والذي تقدم منه نسل الإنسان والذي يمكن أن يدعى آدم، ويقال إنه كان قبل ذلك وجود يسمى الحيوان الذي تعلم المشي على رجلين، إلا أن دماغه كان ما زال صغيرا لدرجة لم يكن صالحا ليدعى الإنسان الناطق. कि वो होमोसेपियन यानी इंसान नातिक कहलाने के काबिल नहीं था। उसकी जो الجمجمة التي عثر عليها هي صغيرة جدا لدرجة يقول العلماء إنها لا تتسع للدماغ القادر على التطور حتى يتمكن من قطع أشواط أخيرة للعلوم الإنسانية، أي لم تكن قادرة على مواكبة العلوم الإنسانية باستمرار. इंसानी उलूम की का वो सफ़र कर सकता है जिस पर इंसान को डाल दिया गया। तो ये जो फरमाया गया है कि औरत से पैदा किया गया, इसका एक ये माना बनेंगे, यानी मादा से, अकेली मादा से। وحين قيل بأنه जब इंसान का आगाज خلق من المرأة فأحد معانيه من الأنثى، أي من الأنثى وحدها، أي حين بدأ خلق الإنسان كان أول وجود ظهر هو أنثى. هذا ما اكتشفه العلماء من البحوث التي أجروها إلى الآن، حيث اكتشفوا هياكل في العصور المختلفة من الأرض مضى عليها أكثر من 100,000 عام. रहे कि आदम और हव्वा की पैदाइश तो अभी जुमा 8 दिन कल की बात है। वो जो أما آدم وحواء فهما كأنهما طلعا في الأمس، فخلق الإنسان كان قد بدأ قبل أكثر من 100,000 عام، والهياكل المدفونة منذ ذلك الزمن قد اكتشفت. فآخر ما اكتشف بهذا الخصوص هو هيكل امرأة قد عثر عليه في كينيا أو في أحد بلاد شرق إفريقيا، ويقول العلماء عنه بأنه أقدم هيكل عثر عليه إلى الآن، ويظنون أنه الأول وإن لم يكن أولا، فهذا البلد حتما هو الذي خلقت فيه أول امرأة يمكن أن نسميها أول إنسان ناطق. और जिसको हम होमोसेपियन कह सकते हैं, उस औरत से फिर मर्द के ताल्लुक से जो चीज़ें पैदा हुई हैं वो इंसान कहलाए, यानी वो ऐसे मकाम। وإنما خلق نتيجة اقتران تلك المرأة بالرجل سمي أناسا، أي أن تلك المرأة تحتل مكانة حيث يعود إليها فضل أول خطوة للتقدم الإنساني، وبعدها أنشأ الله علاقتها بالرجل من الجيل السابق، أو ولد بعدها من البطن نفسه إنسان يمكن أن نسميه مقابلها رجلا. और उस ज़माने में वो कवानीन तो नाफिज नहीं थे जो शरीयत के बाद नाफिज हुए हैं। ففي ذلك العصر لم تكن قوانين الشريعة نافذة، فلم تكن هناك قيود على العلاقات الجنسية، لذا من المحتمل أن تكون المرأة أول فرد للنسل الذي بدأ، ومنها لاحقا خلق رجل، ثم بتزاوجهما انتشر الرجال والنساء في العالم. فحيثما نقرأ هذه الآية فإن الاكتشافات العلمية المعاصرة تصدقها. और बाइबल जो तस्वुर पैदाइश का पेश करती है वो मजहबी लिहाज से भी इंतहाई नाक़िस। أما الفكرة التي يقدمها الكتاب المقدس للخلق فهي ناقصة جدا من ناحية دينية أيضا، وهي من ناحية علمية أيضا سخيفة جدا وجديرة بالرد والتفنيد بلا تردد. औरत की अज़मत का ख्याल देखें कि निशान कितना बड़ा है इसमें। यानी साथ ये भी साबित कर दिया कि मरियम का जो जिक्र गुजरा है उस पर ताज्जुब की कोई ज़रूरत नहीं। ثم يقول: जो फरमाया था कि आदम को भी तो انظروا إلى عظمة المرأة، فما أعظمها من آية، فقد أثبتت أنه لا داعي لإبداء التعجب من حالة مريم، وإنما قاله بأنه خلق آدم أيضا، فشرحه موجود في هذه الآية. लोग ये तर्जुमा करते हैं कि जिस तरह आदम बिन माँ बाप के पैदा हुआ
عامة الناس يترجمون الآية بأن عيسى مثيل آدم، ويقولون إذا كان عيسى ابن مريم قد ولد بلا أب فأي غرابة في ذلك إذ كان آدم قد ولد بلا أبوين. لكن ذلك خطأ، لأن الإنسان كان موجودا قبل آدم المعروف بأكثر من 100,000 عام. فهل أخطأ القرآن الكريم والعياذ بالله؟ जो कहा खुद उसे समझा भी दिया। फरमाया तुम बहस ये उठा रहे हो। لا، بل كل ما قاله القرآن الكريم قد شرحه بنفسه، فقد قال إنكم تثيرون القضية بأنه كيف ولد طفل بدون اقتران المرء بالرجل، فلماذا لا تتدبرون خلق آدم؟ فلو تدبرتم خلق آدم لانكشف عليكم هذا المضمون بمنتهى الوضوح وطمأنكم حتى من أعماق القلوب أنه ليس هناك أي علامة للألوهية في ولادة عيسى بلا أب، بل إذا كانت هناك أي آية إعجازية ففي ذات الخالق، إذ قد خلق قبله أيضا ما هو معروف عندكم. आदम की तखलीक पर गौर करोगे तो ईसा की तखलीक तो बिल्कुल मामूली। فإذا تدبرتم خلق آدم يتبين لكم أن ولادة عيسى أمر عادي جدا وحدث عابر، فهذا هو التفصيل الذي ذكر هنا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة। ऐ बनी नो इंसान याद रखो ऐ इंसान। فمثال آدم أن يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، और उस मादा जात से उसका जोड़ा निकाला। أي اتقوا الله الذي خلقكم من أنثى وحدها ثم خلق منها زوجها، وبعد خلق الزوج خلق منهما رجالا ونساء، فلم يولد آدم وحده كما لم تولد حواء وحدها. वत्तक़ुल्लाह الذي तसालून बिही वल अरहाम, और अल्लाह का तकवा अख्तियार करो जिससे तुम सवाल करते हो। बिही तसालून बिही, जिससे तुम सवाल कर। واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، اتقوا الله الذي تسألونه، فيمكن أن نترجم تساءلون به تسألونه، ويمكن أن نترجم الذي به تتساءلون فيما بينكم. لهذا توقفت قليلا أي ترجمة أختار. मुस्लिम मऊद ने ये तर्जमा किया है कि जिसके हवाले दे देकर तुम एक दूसरे से सवाल करते हो। वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसालूना बिही वल अरहाम, अल्लाह का तकवा अख्तियार करो। إن المصلح الموعود ترجمها الذي تتساءلون فيما بينكم متوسلين به، والأرحام أي اهتموا بالأرحام. فبالنسبة إلى هذه الترجمة الثانية لست متأكدا هل يمكن استنباطها من لفظ تساءلون أم لا. في رأيي أن سائل به تعني أيضا طلب منه سأله. मैं पूरे यकीन से नहीं कह सकता कि वो इस लफ्ज़ तसालून से निकल सकता है कि नहीं। मेरे जहन में दूसरा तर्जुमा ये है कि जिसके बेही वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसालून बेही, साला बेही का मतलब ये है उससे भी मांगा। فهذا هو المعنى في رأيي لتساءلون به. فإذا كانت القواعد تسمح بهذه الترجمة فغدا سوف أخبركم، وهو أنكم تكثرون من الأسئلة ولا تعني حصرا أنكم تتساءلون فيما بينكم. أرجو أن تبحث في الأمر وأخبر غدا. करते हो मगर बहुत सवाल करते हो। ये चेक करें जी कल। वल अरहाम, और अरहाम का ख्याल रखना। अब देखें औरत का मर्तबा। والأرحام أي ابذلوا العناية بالأرحام. انظروا كيف طور الله مكانة المرأة تدريجيا وإلى أي مقام عظيم أوصلها، أنه إذا كنتم تريدون أن تسألوا الله إذا كان معناي صحيحا فهذه الأسئلة يرد عليها عند أدائكم حقوق الأرحام فحسب، وإلا فلا. ये जो बात है ये तो कतई तौर पर فهذا الأمر ثابت قطعا من النبي صلى الله عليه وسلم. فمهما كانت نتائج البحث في قواعد اللغة
فمن المحتم أنه مستنبط من هذه الآية أنكم إذا حافظتم على علاقات الأرحام وأديتم حقوقهم فستبقى علاقتكم بالرحمن، أما إذا لم تؤدوا حقوق الرحم فسوف تقطع علاقتكم بالله. إن الله काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह ताला तुम पर यानी इस पहलू से रकीबा मुराद है. إن الله كان عليكم رقيبا، أي إن الله يراقبكم من هذه الناحية، فهو رقيب بصفة عامة من جميع النواحي وبانتظام. जो हकूक रहम से पैदा होते हैं उनको इस तरह दर्जा बदर्जा बढ़ाकर यहाँ فالحقوق التي تنشأ نتيجة القرابة الرحمية قد أبرزت هنا تدريجيا، وبعدها أثير مضمون حقوق المرأة الوارد في سورة النساء. فارتباطه بالحرب ليس عشوائيا، لكن لما كانت الحروب تندلع وسبق الحكم بالصبر والمصابرة والرباط، فهنا بين أساليب الرباط. فالمرابطة أي إنشاء العلاقات الثنائية لا تستقيم بقطع علاقات الرحم، فلا بد أن يرتبط الإنسان أولا بأفراد البيت. أما إذا أهملتم الترابط داخل العائلة وزعمتم أنكم تتوحدون كأمة فهذا زعم باطل، ذلك لأن الذي قطع علاقات الرحم فقد قطع علاقته بالله الرحمن أيضا. فإذا لم يتوحد أفراد بيت واحد فكيف تتوحد أمة بأسرها؟ فقد طور موضوع رابط، فهذه أيضا من علاقة هذه السورة بسورة آل عمران. रिश्तों का ताल्लुक तोड़ा, उसने खुदा को भी छोड़ दिया क्योंकि रहमान उससे ताल्लुक काट लेगा और आपस में जिसका घर एक ना हो सके वह कौम. فلاحظوا الآن كيف يتبين الربط بفضل الله، حيث يتبين ترابط الصور ببعضها بعضا. فالرباط لا يتعلق بالأناس فقط بل يشمل الصور أيضا. أما سورة النساء فربطها بالصور السابقة قوي وقطعي وعميق لدرجة أن هؤلاء المساكين لا يدركون هذه الأمور ولا نرى لهم فيه ذنبا أيضا. और ये रिबात जो है ये सिर्फ इंसानों का नहीं, सूरतों का भी आपस में रिबात है. और सूरह निसा का तो इतना गहरा और कतई मजबूत ताल्लुक पहली सूरतों से है कि ये बातें वो बेचारे जो महरूम हैं उनको नजर ना आए तो हम. ذلك لأننا لا نلاحظ بغضهم الدفين جيدا، فالله أعلم لماذا يتعاملون ولا يستوعبون هذه الأمور الجلية الواضحة. अल्लाह बेहतर जानता है कि वो अंधे क्यों हुए हैं और क्यों उनको ये साफ दिखाई देने वाली बातें दिखाई नहीं दी. ये है बहुत ही अहम मजमून. अब मैं आपके सामने هذا الموضوع مهم جدا، فالآن أعيد عليكم الكلام نفسه الذي ورد في الكتاب المقدس عن المرأة، والآن أقدم لكم الأمر نفسه من العهد الجديد. فهم قد أشاعوا وكأن الإسلام أمر بأن توضع المرأة تحت الحذاء والعياذ بالله ولم يعطها أي مكانة، مع أن هذا الاتهام الذي يلصقونه بالإسلام يرد عليهم. अपने ऊपर आयद होने वाला इल्जाम है जो इस्लाम के ऊपर ये फेंक रहे हैं और मैंने कतई तौर पर साबित कर दी है. औरत का तस्वुर तो ऐसा हौलनाक पेश किया गया है बाइबल में. وقد أثبتت قطعا أن فكرة المرأة قدمت في الكتاب المقدس بصورة مريعة بما لا يبقي لها أي مكانة، فمهما عوقبت على عملها إذ أتعبت الإنسان وصدرت منها كل الفتن فتبدو كل تلك العقوبة في محلها. औरत से खुदा का ताल्लुक कायम करने का, औरत को खुदा से ताल्लुक कायम करने का जरिया बयान करता है. रहमान खुदा से ताल्लुक कायम करने का जरिया बयान करता है. बस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना कि जन्नत माओं के कदमों के नीचे है. بينما وصفها الله تعالى وسيلة لإنشاء العلاقة بالرحمن، فحين قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات فهذا الموضوع مستمد من هذه الآية بوضوح، وإلا لم يذكر القرآن الكريم قط في أي موضع بأن الجنة تحت أقدام الأمهات. فتوجيه النبي صلى الله عليه وسلم هذا يتعلق بهذه الآية قطعا، كما يستنبط الموضوع نفسه من آيات أخرى أيضا.
عندي مقتبس من الكتاب المقدس، أي من رسالة بولس الرسول الأولى إلى تيموثاوس، وهذه الكلمة مكتوبة عندي باللغة الإنجليزية ولست متأكدا من لفظها الصحيح، فبما أن الدرس باللغة الأردية فقد كتبوا لي اللفظ الأردي، لهذا تحدث المشاكل أحيانا. فهل قدمتم لفظها الصحيح الإنجليزي أم قد نسيتم؟ और उसकी वजह से ये दिक्कतें पैदा होती हैं, मगर इसका असल जो है अंग्रेजी वो आपने दे दिया उनको तर्जुमे, जो उन्होंने तर्जुमा पेश करना है, ये भूल गए थे? अच्छा, वो अगर उनके पास बाइबल हो. على كل حال إليكم نص رسالة بولس الرسول الأولى إلى تيموثاوس الإصحاح الثاني من العدد 13 إلى العدد 15. और मैं इजाज़त नहीं देता कि औरत सिखाए या मर्द पर हुक्म चलाए, बल्कि चुपचाप रहे. अब यहाँ ये वैसे उठाई हैं. ولكن لست آذن للمرأة أن تعلم ولا تتسلط على الرجل بل تكون في سكوت. वो सब बातें तो मौलवियों ने बनाई हुई हैं, मेरा ख्याल इनसे सीख के आगे पेश कर रहे हैं लोग. कुरान में तो कोई जिक्र नहीं. मैं इजाज़त नहीं देता कि औरत सिखाए या. هنا قد أثيرت البحوث أن المرأة ليس لها حق التصويت وليس لها حق كذا وليس لها حق في الحكم. उसके बाद हुआ. अब कुरान की आयत देखें किस शान की आयत. لاحظوا ماذا يقول الكتاب المقدس. فهذه الأمور كلها من اختراع المشايخ، وأعتقد أنهم يقلدون أتباع الكتاب المقدس، ذلك أن القرآن الكريم لم يتناولها. पहले आदम बनाया गया, उसके बाद हव्वा, और आदम ने फरेब नहीं खाया. आदम बेचारे का तो मर्द का तो कसूर ही कोई नहीं, औरत फरेब खाकर गुनाह में पड़ गई. ولكن لست آذن للمرأة أن تعلم ولا تتسلط على الرجل بل تكون في سكوت، لأن آدم جبل أولا ثم حواء. الآن نقرأ آيات القرآن الكريم فما أعظمها وكم هي مزيلة للظلمات. فالأمور التي بينها القرآن الكريم قبل 14 قرنا يكتشفونها الآن ويشهدون عليها. فقد جبل أولا آدم ثم حواء، وآدم لم يغوى، لكن المرأة قد أغويت فحصلت في التعدي، ولكنها ستخلص بولادة الأولاد إن ثبتنا في الإيمان والمحبة والقداسة مع التعقل. मोहब्बत और पाकीज़गी और परहेज़गारी के साथ बच्चा जनेगी तो निजात पाएगी. बस इसके नतीजे में बच्चा जो है वो निजात दहिंदा नहीं बनेगा, बल्कि मां को निजात मिलेगी. لاحظوا فقد ورد هنا أنها ستخلص بولادة الأولاد. एक और मज़मून भी है जो فهنا أمر ممتع آخر، حيث يقولون إن المخلص لم ينجب، وهنا في الكتاب المقدس لا يوجد أي ذكر لإيمان المرأة بالمخلص، فمن ولدت خلصت. إلا أنه أثيرت القضية أنها إذا ولدت بالثبات في الإيمان والمحبة والقداسة فسوف تخلص. والجدير بالملاحظة أن الولد الذي يولد نتيجة لذلك لم يوصف مخلصا، بل الأم ستخلص. ولربما فيه مضمون آخر قد يكون في دماغ كاتب هذه الآية. فقد ورد في الكتاب المقدس أن المرأة حين أذنبت عوقبت بأنها ستلد بألم، فذلك النص كان في بال كاتب هذه الآية، وعلى الأغلب قال نظرا إلى ذلك أنها إذا عوقبت بالولادة بألم فقد نالت النجاة فور الولادة بألم، أليس كذلك؟ فحين نالت النجاة غفر ذنبها، وإن غفر فكيف انتقل إلى الأجيال القادمة؟ فحين خلصت المرأة بالولادة بألم فكيف يبقى الولد مع ذلك مذنبا؟ فإذا قبل هذا المبدأ فهنا ينشأ السؤال: هل كانت مريم قد ولدت بألم أم لا؟ بل كان الألم غير عادي حسب القرآن الكريم والكتاب المقدس، لأن العذراء إذا أنجبت فمن الطبيعي أنها تتألم كثيرا، لأن عضلاتها لا تكون مرنة. فالمرونة تحدث تدريجيا نتيجة العلاقات بين الرجل والمرأة حيث يتم خلق الطفل. لهذا فإن الصورة التي رسمها القرآن الكريم لذلك الوضع دقيقة جدا،
حيث قالت مريم: مت قبل هذا نتيجة الألم الشديد، فهي قد أحرزت أهليتها بدخول الجنة بعد الولادة بهذا الألم الشديد، لكن هؤلاء يقولون إن الولد يبقى مذنبا، فكيف أصبح عيسى عليه السلام بريئا من الذنب؟ فإنما يقولون بما أن الرجل لم يمسها، لهذا فإن ولادته طاهرة، مع أن الكتاب المقدس يفيد أن مس الرجل لا علاقة له بالولادة الطاهرة أو غير الطاهرة، حيث وصفت المرأة مذنبة من دون مس الرجل لها، بل بتناول الثمر واتباع الشيطان، فصارت آثمة نتيجة امتثالها لأمر الشيطان الذي كان في الحقيقة على حق، بينما ظهر كذب قول الله والعياذ بالله. فمن هنا ظهر تعريف آخر للبر كما بين الكتاب المقدس، وهو: لا تقبلوا الصدق واتبعوا الكذب، فمن البر وليس الإثم أن تردوا الصدق وتتبعوا الكذب وتبقوا عميانا دون أن تدركوا شيئا. فهذا هو التعريف الأمثل للبر الذي ورد في الكتاب المقدس. और वो औरत जिसने एहतजाज किया है इसके खिलाफ, जो उठ खड़ी हुई आलम बगावत लेकर और कहती है, والمرأة التي احتجت ضد هذا ورفعت راية التمرد وقالت بأنها ستتبع الصدق وتطيع النور وأنها سترى وتدرك، المرأة التي انكشف عليها أن الله كان كاذبا ونعوذ بالله من ذلك. खुदा झूठा था, जिसने यकीन कर लिया अपने तजर्बे से कि शैतान ही पाकबाज है और सच्चा है, ये उसका बेचारी का गुनाह है। وأيقنت بالتجربة أن الشيطان هو الطاهر والصادق، فما هو ذنب هذه المسكينة؟ और बड़े दिलचस्प मंतकी नताइज निकलते हैं। जब ईसा ने गुनाह الآن إذا كان هذا ذنبا فهذا يؤدي إلى نتائج منطقية جدا، فحين نجى عيسى من الذنب فمن أي ذنب؟ فإنما من الذنب بالولادة، حيث يعد الحق حقا والكذب سيئا ويحب الجهل ولا يقبل البصارة، فإن الذنب المغفور يعيد صاحبه إلى حيث كان قبل ذلك، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الذي يغفر له الذنب يصبح كما ولدته أمه، ولا يبقى فيه أي أثر للذنب، فالتائب من الذنب كمن لا ذنب له، أي كما كنتم سابقا. गुनाह का बद असर उसमें बाकी ना रहे, तो as you were जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। فإذا كانت هذه الفكرة للذنب كما يبينها الكتاب المقدس الذي ينشره النصارى في العالم كله، فهي ترتبط بالمرأة لا بالرجل. فأولا تطهرت المرأة التي ولدت بألم، أي السيدة مريم بنفسها، لكن حسب مبدئهم لا يمكن أن يتطهر يسوع، فإذا تطهر فرضا فليس بهذا السبب حسب اعتقادهم. أما نحن فنؤمن بأنه كان طاهرا، لكنه إذا كان قد تطهر وخلص العالم أخيرا من الذنب، فأي ذنب كان هناك؟ هل اتباع الشيطان والقول بأن الله كاذب والعياذ بالله؟ هل هو قبول الحق وإحراز القدرة على التمييز بين الخير والشر؟ فمن آمن بالمسيح فسيعود المسكين من جديد إلى حيث كان السيناريو قد بدأ. ما أروع هذا التقدم، إذ قد أعيد إلى نقطة بدء الخلق، حيث يبقى المسكين أعمى ومؤمنا بأفكار خاطئة وغير قادر على التمييز بين الحق والباطل. فانظروا كم هو الفرق شاسع بين بيان القرآن الكريم وبيان الكتاب المقدس إذا حللنا كل جانب منهما بالتفصيل. तो ये देखें कुरान करीम और बाइबल के बयान में अगर तज्जिया करके एक एक पहलू से देखा जाए तो कितना ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। क्यों जी, आपने क्या पकड़ा हुआ है हाथ में? ما هذا الذي بيدك؟ إذن كان اللفظ بالأردية خطأ كما قلت. كنت أفكر وقد سألتك آنذاك أن تخبرني من أين اقتبس هذا النص، أهو من العهد القديم أم العهد الجديد؟ فلا أتذكر كتاب تيموثاوس في العهد الجديد، فأنت قلت لي إنهم كتبوا تحت المقتبس أنه من العهد الجديد، فينبغي أن تصحح. لقد حصل التصحيح في أوانه، فهذا الموضوع مقتبس من العهد القديم حصرا، وقد قبله العهد الجديد أيضا عندما جرى ذكره ولم يعارضه، لأنهم إذا لم يقبلوه فسوف تتبخر نظريتهم في الخطيئة والخلاص وتبطل بحذافيرها.
فلسنا بحاجة إلى أي مقتبس، لأنهم إذا لم يقبلوا فقد انقرضت المسيحية. ذلك لأن أساس المسيحية مبني على خطيئة الإنسان الموروثة، والخطيئة بدأت من حواء. तो उनका सारा नजरिया निजात गुनाह और निजात का वो धड़ाम से नीचे गिर पड़ता है। इसलिए किसी हवाले की भी हमें ज़रूरत नहीं। अगर वो कबूल ना करें तो ईसाईयत ख़त्म, क्योंकि ईसाईयत की बिना इस बात पर है कि इंसान पैदाइशी गुनहगार है और गुनाह का आगाज़ हव्वा के गुनाह से हुआ था। وقد اقتبس بولس أيضا هذا الموضوع بصراحة، وهو موجود في رسالة يوحنا أيضا. जॉन में भी मिलता है ये। हमारी रिसर्च टीम बैठी होगी यहाँ इस वक्त, वो काफ़ी होशियारी से काम कर रही है। لعل فريقنا الباحث موجود هنا، فهؤلاء الفتيات نشيطات جدا في البحث، فسوف يخبرنا بعد التأكد أي عن وجوده في رسالة يوحنا. أما أنا فأتذكر أنه موجود في كتاب المقتبسات. أين ذهب؟ जहाँ तक मुझे याद है ये जिक्र मिल रहा है। आपके पास जो हवालों की किताब वो कहाँ चली गई? अच्छा ठीक है। बहरहाल ये आपको बता रहा हूँ कतियत के साथ। حسنا، على كل حال أقول لكم إن هذا الموضوع أصلا موجود قطعا في العهد القديم وليس في العهد الجديد، فأرجو التصحيح. تيموثاوس الإصحاح الثاني من العدد 13 إلى العدد 15. ईसाईयत को तस्लीम है, इसमें कोई शक नहीं है। और मुअय्यन तौर पर न्यू टेस्टामेंट में जहाँ इस कहानी को प्रस्ताव करने का जिक्र। وثانيا إن النصارى يقبلون هذا المقتبس ولا شك فيه. أما ذكر هذه القصة في العهد الجديد بالضبط فسوف نقدم لكم غدا، إلا أن أساس المسيحية على هذا في كل حال. दोबारा अंधे हो जाना, सच का इनकार कर देना और झूठ को कबूल कर लेना। और निजात का ये मतलब है कि खुदा ताला को। فإذا كان هذا هو الخلاص فمعنى ذلك أن يعود المرء إلى العمى وإنكار الحق وقبول الكذب وعد الله مخادعا وعد الشيطان قائدا إلى الصدق والحق، لأنه حسب الكتاب المقدس الذي قرأته عليكم يتبين صدق الشيطان 100%، فلم يخطئ المسكين في أي أمر وعبثا عد مردودا. على كل حال تعالوا ننتقل إلى مضامين أخرى. فما المراد من نفس؟ नफ्स से क्या मुराद है? कुरान करीम की बहुत सी आयात में लफ्ज़ नफ्स मिलता है, जिनकी तादाद जो मेरे सामने है 3 के बाद फिर 21 आ गई। فكلمة النفس واردة في آيات عدة من القرآن الكريم، فقد أعطيت قائمة الآيات التي وردت فيها كلمة نفس، حيث جمعوا الآيات التي فيها معنى واحد للنفس، لهذا أقدمها لكم من دون أن أعددها. नफ्स के जो मुख्तलिफ मानी हैं उनके ताबे एक नंबर के नीचे उन मिलती जुलती आयात को इकट्ठा कर दिया है, इसलिए नंबर शुमारी में अब मुश्किल पेश होगी। मैं उसके बगैर ही आपके सामने मिसाल रखता हूँ। नफ्स से सिर्फ जान मुराद है और ये मजमून मिलता है वतुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम। المراد من النفس الحياة، فقد ورد وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. तो नफ्स में इंसानी वजूद तमाम का तमाम आ जाता है, उसकी रूह। فهنا تشمل النفس الوجود الإنساني كله بما فيه روحه وحياته ووجوده وجسمه وكل شيء له. महज जान है ना कि जिस्म, क्योंकि पहली आयत में तो कतई तौर पर जिस्म उसमें शामिल है, क्योंकि जहाद के वक्त वो जिस्म को लेकर इंसान चलता है। والمعنى الثاني للنفس هو مجرد الروح للجسم، لأن النفس في الآية الأولى تشمل الجسم حتما، لأن الإنسان وقت الجهاد يتوجه بالجسم أيضا، وإذا كانت الروح تشعر بالألم فهو أيضا عن طريق الجسم فحسب. वो जिंदगी का आखिरी अना का नुक्ता जो मौत के वक्त बदन को छोड़कर अलग हो जाता है। फरमाया वल मलाइकतु बासितू ऐदीहिम अखरिजू अनफुसकुम। أما في الآية الثانية أي في والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم، سورة الأنعام الآية 94.
أخرجوا فالنفس تتعلق فقط بتلك الحياة التي هي آخر رمق للحياة، حيث تنفصل عن الجسد عند الموت. بدن مراد नहीं أي سيأتي الملائكة إلى الذين هم مجرمون عند الله ويرون عاقبتهم السيئة وتقول لهم أخرجوا أنفسكم، فليس المراد من الأنفس الأجسام، بل المراد آخر نقطة للحياة. ثم إن المراد من النفس كل أنواع الحياة أيضا، فقد ورد: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، سورة الأنعام الآية 152. إلا بالحق أي بالإذن. فقد استخدم الله هنا كلمة الحق بدلا من إذن، لأننا لا نجد الإذن صراحة بقتل أي حيوان، لكن يحق لنا قتله في أوضاع معينة. فمثلا إذا هجم الثعبان على الإنسان فمن حقه أن يقتله دفاعا عن نفسه، لكننا لا نجد أي إذن بقتل الثعبان بصفة عامة. وكذلك يمكن أن يقتل المرء زنبورا، وكذلك إذا تعرض لهجوم أسد في الغابة فقتله دفاعا عن نفسه. ففي كل هذه الأوضاع حق له أن يقتل، وإن لم يرد الإذن الواضح مستقلا، إلا أنه ضمن الدفاع يمكن أن تقتل. इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है ला तक़्तुलू नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाहु इल्ला बिल हक़, कोई नफ्स को कत्ल न करो जिसे अल्लाह ने हराम कर दिया हो मगर हक के साथ। فيقول الله: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، أي لا تقتلوا نفسا حرمها الله إلا بالحق. فليس المراد من حرم هنا الحلال والحرام، وإنما المراد حرمة الإنسان. فليس المراد ألا تقتلوا الخنزير والسباع، وإنما المراد من حرم ما أعطاه الله حرمة، فلا تقتلوه بغير حق. इंसानी जिंदगी की हुर्मत कायम फरमाई है, तो वो जिंदगी यहाँ अन्नफ्स से मुराद वो जिंदगी है। وهذا الموضوع ينطبق على الأولاد أيضا، وعلى الجنين أيضا، وعلى جميع حيوانات العالم، ولها علاقة بقداسة الحياة، أن الحياة غالية. فانظروا كيف بدأت. दुनिया भर के जानवरों के मुतालिक इतलाक पाता है और सैंक्टिटी ऑफ लाइफ के साथ इस मजमून का ताल्लुक है कि जिंदगी एक बहुत कीमती चीज़ है। और देखो पैदा किस तरह हुई है। अन्नफ्स जो पहली आयत बयान कर रही है, इतना लंबा सफर है जिंदगी إن النفس التي تتحدث عنها الآية الأولى كيف خلقت؟ سفرها طويل جدا. بأي حكمة خلقت وكيف طورت؟ हाँ हक है तो फिर ले। हक पैदा होता है मुअय्यद इज़्न इलाही से, बचने की खातिर भी और इस्तेमाल की खातिर भी। فليس لأحد حق أن يقتل أحدا، لأن الحياة لها حرمة، إلا أنه إذا ثبت الحق في إعدامها فليفعل، وينشأ الحق بالإذن الإلهي من أجل الدفاع والاستعمال أيضا. وتبعا لهذه الآية قد منع قتل بعض الحيوانات التي لم تذكر حرمتها على حدة. ذات مرة قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام لأحد الأولاد: كل هذه الحيوانات ليست للصيد، فهي جميلة، فالعصافير الصغيرة الجميلة ذات الصوت الخلاب لم تخلق للأكل، بل هناك أهداف أخرى من خلقها، فإذا قتلتموها للأكل ومنعتموها من تحقيق الهدف من خلقها فليس لكم حق في ذلك. فهذه الآية واسعة المعاني، لكنني أشرح لكم كمثال، وهي مأخوذة من سورة الأنعام ولها علاقة خاصة بالمواشي. فلا يجوز قتل المواشي أيضا إلا بحق، فلا تقتلوها عبثا بغير حق. فالمراد من النفس الإنسانية التي مر ذكرها أن الملائكة سيطلبون منهم أن يخرجوها. هل يوجد نقص هنا؟ नफ्स इंसानी से मुराद वो नफ्स जो पहले बयान की जिसको फरिश्ते निकालेंगे। वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, आखिरी अना जो है जिंदगी की, أي فلتنظر أنا الحياة الأخيرة ماذا خلفت بعدها. वत्तकू यौमन ला तज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا، سورة البقرة الآية 49. فالمراد هنا الذات فقط، أي اتقوا يوما لن يفيد فيه أي ذات ذاتا أخرى. रहीनतुन, यहाँ
रूह मुराद है कि हर रूह जो है वो जो कुछ कमाती है उसी पिंजरे में बंद रहती है, जो पिंजरा उसने खुद अपने इर्द गिर्द बनाया है, रहीना है, उसमें वो कैद हो। كل نفس بما كسبت رهينة، سورة المدثر الآية 39. المراد من النفس الروح، أي كل ما تكسب أي روح يبقى محفوظا في قفص بنته هي بنفسها حولها. رهينة أي هي محبوسة فيه. فإذا أردتم العاقبة الحسنة لروحكم فينبغي أن تعدوا لها في هذه الدنيا مكانا مناسبا يشبه الجنات الواسعة كما يقول القرآن الكريم: وإن لم تفعلوا فكل ما ستكسبونه سيكون فراشا وغطاء وسكنا وستسجنون فيه، لأن روحكم أو أعمالكم صنعت لكم ذلك الشيء. فكل نفس بما كسبت رهينة. ثم قال في مكان آخر: كل امرئ بما كسب رهين، سورة الطور الآية 22. أي الإنسان أي الرجال والإناث سواسية، وإنما الفرق أنه أشير إليه أولا بضمير المؤنث، وهنا ذكر الرجال أي ضمير المذكر، فالموضوع نفسه أي كل نفس بما كسبت رهينة، وكل امرئ بما كسب رهين. हर जान रहीन होगी उसकी जो वो कमाती है। कुल उम्र बिमा कसब रहीन, हर शख्स जो वो कमाता है उसका वो रहीन होगा। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फद्दारातुम फ़ीहा, बाकी नफूस का ज़्यादातर यही तकसीम यही है, इस्तेमाल तो इसका बहुत वसी है। لا يسعني بيان جميع الآيات التي وردت فيها كلمة نفس، وإن كانت كل هذه الآيات مجموعة عندي، لأن في كل محل ورد فيه كلمة نفس هناك معان أخرى أيضا، وإذا خضنا في تفاصيلها فسوف يستغرق بيان تفاصيل النفس وحدها فقط شهرا كاملا. लफ्ज़ खलक़ा का मतलब होता है كلمة خلق تعني اتخاذ خطة بعد تقدير صحيح، मुताबिक कोई इरादा मानना, कोई मंसूबा बनाना। तो इसलिए मैंने आपको मुतवज्जे किया था कि बदा और ولهذا كنت قلت لكم إن هناك فرقا بين خلق وبدع. فالإبداع يعني بدء الخلق، وعندما يتم الإبداع فجميع الأشكال التي تظهر بعدها تسمى خلقا. अल्लाह ताला बदीउ समावात वल अर्द भी है और खालिक कुल्ल शै भी है। इस पहलू से खलका का فالله تعالى بديع السماوات والأرض، وفي الوقت نفسه خالق كل شيء أيضا. अंदाजा करना यानी उसके फितरत के बारीक तर राजों पर निगाह रखना। فمن هذا الجانب إن مضمون خلق أن يقدر الشيء الموجود تقديرا صحيحا، أي إمعان النظر في أسرار طبعه الدقيق وفهم مزاجه وصياغته في قوالب جديدة حسب مزاجه. فالكيمياء والفيزياء مثال للخلق الإنساني، فبما أن علم الإنسان محدود إذ لا يسعه إدراك كنه الكيماويات ولا يمكنه الإمعان في جميع صفاته ولا يمكنه الإحاطة بالصفات المادية، لهذا يبقى خلقه محدودا دوما. لكن بما أن الله تعالى لا يخطئ أي خطأ بسيط في التقدير الدقيق لأنه عليم بجميع صفات كل شيء، لهذا فإن خلق الله هو الحقيقي. क्योंकि तमाम चीज़ें उसके इल्म में है, तमाम सिफात। इस पहलू से खुदा ही की तख्लीक है जो असल है। तो अल्लाह ताला दूसरी जगह फरमाता है कि तुम्हारी तख्लीक के मुकाबले पर अल्लाह की तख्लीक बहुत अजीम है। हालांकि जो तख्लीक इंसान करता है वो भी दरअसल अल्लाह ही की तख्लीक है, क्योंकि ऐसा يقول الله تعالى في مكان آخر: إن خلق الله أكبر من خلقكم، مع أن ما يخلقه الإنسان هو أيضا خلق الله في الحقيقة، لأن خلق وجود أي مادة يرشد إلى الخالق، مع أنه قد يكون خلق في ظلمات الجهل ولا يكون له أي شعور بذاته، أي المادة التي لا حياة فيها، فتطويرها لدرجة تتمكن بدورها من خلق أشياء أخرى في الظاهر، فهذا خلق الخالق الحقيقي. ثم عندما يتكبر الإنسان يقول الله تعالى له:
إن ما خلقتم لا قيمة له مقابل ما خلقت أنا. فحين قال عيسى عليه السلام अन्नी अखलुक़ु लकुम मिन तीन कहैत तैरे वनफुख़ु फ़ीहि फ़यकूनु तैरम बिइज़्निल्लाह, यहाँ भी खल्क़ से मुराद तरतीब। أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. سورة آل عمران الآية 50. فالمراد من الخلق هنا أيضا الترتيب، التشكيل من جديد وإنشاء شيء جديد منه. فهنا كنت أخبرتكم أن القرآن الكريم يلفت انتباه الإنسان. أهم أشد خلقا أم من خلقنا، أهم أشد خلقا أم من خلقنا، ज़्यादा मजबूत और पायदार है जो वो कुछ पैदा करते हैं या वो जो हमने पैदा किया है। فلا مقارنة بين ما خلق الله من الكون الهائل وبين ما يخلقه الإنسان. فلا قيمة للخلق الإنساني وليس له أي شأن يذكر. उससे कोई दूर का भी मुकाबला नहीं किया जा सकता, कोई हैसियत ही नहीं है इंसानी तख्लीक की। يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام إن الإنسان لا يسعه خلق رجل حشرة. जो अंदरूनी हैरत अंगेज बारीकियां रखी गई हैं, कोई रोबोट बनाने वाला। فالحقيقة أن الدقائق المحيرة التي أودعت في رجل الحشرة لا تقدر أي آلة على خلق قدم واحدة مثل قدمها، لأنه في كل خلية من خلايا القدم توجد صورة كاملة للحشرة. إذا كان أحد يعرف استخدام خلية فهو قادر على أن يخلق الحشرة بكاملها من خلال تلك الخلية الواحدة من جديد. هذا هو خلق الله. أما آلاتهم فلا يبدو لها أي نظام أو تدبير مقابل خلق الله تعالى. आप मरूब हो जाते हैं देखकर फिल्मों में या टेलीविजन पर, मगर जो इंसानी कीड़े के पाँव में। إنكم حين تشاهدون هذه الأشياء في الأفلام في التلفاز تصابون بالرهبة. أما اللطائف والدقائق الموجودة في رجل الحشرة فيعترف العلماء أيضا أنهم لم يحيطوا بها بعد، فهو سجل. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ما تعريبه؟ ومن يمكن أن يقرأ دفاتر هذه الأسرار كلها؟ من ذا الذي يسعه الإحاطة بأسرار الكون كلها؟ يقول الله تعالى أهم أشد خلقا أم من خلقنا. इस पर बहुत अजीम रोशनी डाली है इस मज़मून पर, खल्क़ और खुल्क़। لقد سلطت الضوء في الخطب سابقا على الفرق بين الخلق والخلق في ضوء ما بينه سيدنا المسيح الموعود عليه السلام بأسلوب رائع. तमाम जानवर जो इंसान से पहले के हैं वो दाखिल हैं। فالخلق خلق باطني يتم بعد الخلق الظاهري. فالخلق يشمل جميع الحيوانات التي كانت قبل الإنسان، وإن غرائز هذه الحيوانات أيضا جزء من خلقها. أما موضوع الخلق فيتعلق بذات الإنسان، ويظهر عندما يختار الإنسان أحد الاحتمالين أو الإمكانين ويترك الآخر. فحين يختار شيئا أسمى لا يبقى غريزة. चीज़ इख्तियार कर लेता है तो फिर वो सरिश्त नहीं। فالغريزة قاسم مشترك بين الإنسان والحيوان أيضا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في فلسفة تعليم الإسلام، وقد أثار هذا البحث بإسهاب، وهو أن الغريزة تبقى في الإنسان ما لم يميز الجيد من السيء والأعلى من الأدنى بخياره. وعندما يختار يطلق على فعله اسم الخلق فيخرج من حدود الغريزة. فمن هذه الناحية قد أدخل تعديلا بسيطا على كلمة خلق نفسها، حيث ينشأ منه عالم المعاني. وكلمة الخلاق الواردة في القرآن الكريم أيضا تقدم صورة للخالق، وإنما فيها المبالغة، أي أنه كثير الخلق والخالق بشأن عظيم. मानी का एक नया जहान पैदा हो जाता है। और अल खल्लाक जो मिलता है कुरान करीम में, ये भी खालिक ही की एक शक्ल है जिसमें मजमून का मुबालगा पाया जाता है कि खल्क वो खल्लाक है, बहुत ज़्यादा पैदा करने वाला या बहुत। أو الذي يوصل الخلق الكمال، أي الخلاق الذي خلق الكثير الذي لا تحيطون به بتفكيركم.
والحقيقة أن أنواع الخلق وما يضاف إليها باستمرار موضوع أكبر بكثير من قدرة الإنسان على الإحاطة به، ومن المستحيل أن يحيط بها الإنسان. فإذا أمسكتم بشيء وتدبرتم فيه كما وكيف فسوف تلاحظون فيه أعجب عجائب الخلق الإلهي. नामुमकिन है कि इंसान अहाता कर सके, बस तादाद के लिहाज से भी और नौइयत के लिहाज से भी एक चीज़ को भी उठा के देखें, उसमें खुदा की खल्लाकी के हैरत अंगेज निशान दिखाई देंगे। बस वुसअत के लिहाज से भी और नौइयत की नफासत और बारीकियों के लिहाज से भी। إذن إن ربك هو الخلاق العليم من منطلق السعة في خلقه والدقة فيه. فبما أن كلمة الخلاق ربطت برب محمد صلى الله عليه وسلم، فموضوع الخلاق هذا يشمل في رأيي الخلق والخلق أيضا، لأن معجزة رب النبي صلى الله عليه وسلم لا تنحصر في الخلق فقط، بل تشكل الخلق أيضا. करिश्मा है वो महज खल्क का करिश्मा नहीं, बल्कि खुल्क की पैदाइश का भी करिश्मा है। और उसकी अज़मत, فمن أراد معرفة عظمته فليسعى لمعرفة عظمة النبي صلى الله عليه وسلم، وبقدر ما سيغوص في أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ويتمكن من معرفته يطلع على مظاهر عظيمة لخلق الله. خلق के भी अजीम मज़ाहिर सामने आएंगे। इंसान खुदा ताला ने मिट्टी से ऐसा वजूद पैदा कर दिया। فقد خلق الله تعالى من التراب إنسانا مكنه من أن يتسع صدره لهذا الخلق العظيم. बस हर खुल्क के हवाले से فمن كل خلق يتجلى مشهد الخلق أيضا، وإن انطباق صفة الله الخلاق يتحقق بصورة أحسن في خلقه محمدا صلى الله عليه وسلم، لأن ذلك يشمل ملخص خلق الكون وجميع الرقي الإنساني وملخص تعليمه الخلق. कहते हैं जिसकी बनावट मुकम्मल हो चुकी हो, और गैर मुखल्लका उसको कहते हैं जो अभी अपने पाए तक अभी तक। المخلقة شيء قد اكتملت مراحل بنائه، أما غير المخلقة فهي ما لم تكتمل بعد. فالطبيخ غير الناضج مثلا يندرج في غير المخلقة، وكذلك في إعداد الحلوى نلاحظ أنها حين تتخذ لونا معينا ويعلوها السمن نقول لها مخلقة. तो जो असल मकसूद है वो हलवा बनाना जिसमें सूजी के दाने अलग हो जाएं, और لكنها قبل تلك المرحلة تكون غير مخلقة. वो हालत गैर मुखल्लका की है, और मुखल्लका वो हालत है जब वो उस दर्जे तक पहुंच जाए जो बनाना मकसूद था। तो अल्लाह ताला ने فالمخلقة وصول شيء إلى الهدف المبتغى من إعداده، أما المراحل قبل ذلك فهي غير مخلقة. फिर तुम्हें ऐसे मुज़गा से पैदा किया गया है जिसमें से जिसका कुछ हिस्सा पूरी तरह अपनी आखिरी शक्ल को पहुंच चुका है, कुछ हिस्सा है जो। فقد قال الله تعالى عن النطفة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، कहते हैं झूठी बनाई हुई बात। أي خلقناكم من مضغة كان جزء منها قد بلغ صيغته الأخيرة والجزء الآخر لم يكن بلغ صيغته الأخيرة. الاختلاق التزوير والافتراء، ففي باب الافتعال الاصطناع والكذب. وهنا ننهي درس اليوم عند الانتهاء من شرح المفردات، وغدا نبدأ التفسير بإذن الله تعالى. غدا سوف نبدأ بالزوج.